أنا كنت من الناس اللي بتحب تحتفل قوي بالسنة الجديدة. أي نعم، هو مش عيد يخصني، بس أهو كنت بتلكك عشان أفرح. بس السنة دي أنا مش قادرة أفرح وإخواتي بيستشهدوا. مش قادرة أفرح وهم قاعدين في الشارع من غير سقف. مش قادرة أفرح وهم هدومهم مبلولة من المطر وجسمهم متكتك من البرد. مش قادرة أفرح وولاد الإخس بيجربوا في إخواتنا منتج متصنع جديد ليه 6 قواطع تشيل منهم رجل ولا إيد. مش قادرة أفرح وأنا شايفة السودان بتستغيث، بتتفكك وتتقطع، وقوات الدعم السريع مستدخنة نفسها وبتتعدى على النساء وملهمش كبير. مش قادرة أفرح وأنا شايفة كتير من العرب والمسلمين للقضية وللوحدة العربية للطاسة مكبرين. عذرا، أنا عيدي لما نبقى متجمعين، عرب مسلمين ومسيحيين، لما نبقى واعيين إن عدونا واحد واللي بينا يخلص، ما نبقاش مشتتين. عيدي لما يبقى كل العرب متجمعين وواخدين موقف إيجابي ويبقوا شبه اليمنيين، نوقف لهم مصالحهم ومن النفط نحذرهم لحد ما يوقفوا عدوان على اخواتنا الغزاويين. أنا عيدي لما يتحرر المسجد الأقصى من إيد المحتلين. يا عرب فوقوا، مش هنهزم أي غاصب إلا لما نكون سوا متوحدين. والسنة دي غير أي سنة هبدأ أول لحظات في السنة الجديدة وأنا بصلي ركعتين وأدعي فيهم: اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين، اللهم احفظ كل بلادنا العربية من المخربين، اللهم انصر المستضعفين، اللهم وحد البلاد العربية، كل البلاد العربية من مصريين لسعوديين ليمنيين لكل العرب والمسلمين والمسيحيين. يا رب يجي اليوم واشوف المسجد الأقصى متحرر من ايد المحتلين.